السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخواني متابعي ومشاهدي قناة الأمل المشرق. اليوم سنتعرف على كيفية الفرمطة بواسطة الراوي دون أن نحتاج إلى الويندوز تولكينج. سنمر بها مرة الكرام لأننا سبق أن شاهدناها والإعدادات لا تختلف، فقط الذي يختلف هو أننا في المرة الماضية استخدمنا برنامج يسمى الECBCD واستخدمنا الويندوز تولكينج. في هذه المرة لن نستخدم لا الECBCD ولا التولكينج، فقط نقوم بحرق الويندوز على فلاش، ثم نركب الفلاشة والحاسوب غير مشغل، ثم نقوم بالضغط على مفتاح الإقلاع الذي يقلع به الحاسوب، يكون أصلا معروف بالنسبة لنا. بعد أن نقوم بالضغط عليه ننتظر حتى يقلع، نختار الUSB وننتظر حتى يقلع الحاسوب. نحن الآن ننتظر معكم بين البينة والأخرى أن يقلع الحاسوب من الفلاش مباشرة، وعندها سنستدعي الراوي ونواصل نفرمط بواسطة الراوي. إذن أعتقد أن الحاسوب قد يكون قد أقلع، ولذلك سأستدعي معكم الناراتير حتى نرى هل الحاسوب أقلع أم لا. إذن نقوم باستدعاء الناراتير بويندوز كنترول انتري. Narrateur, boîte de dialogue, OK, bouton, Alt plus O. Avertissement. Modification du clavier du narrateur. Nous avons mis à jour la disposition du clavier du narrateur afin qu'il corresponde mieux à désactiver. OK, bouton, Alt plus O. Installation de Windows fenêtre, installer Windows, langue à installer, français, France, zone de liste modifiable, réduit, Alt plus L. إذن هذه الأشياء فقط نمر بها نذكر بها فقط لأننا سبقا رأيناها. إذن هو يأتي كما سبقا قلنا، يأتي مضبوط على لغة النسخة، إذن هي الفرنسية. نتحرك بالتاب. Format horaire et monétaire, français, France, zone de liste modifiable. Clavier ou méthode d'entrée, français, zone de liste modifiable, réduit, Alt plus C. Suivant, bouton, Alt plus A. Installer maintenant, bouton, Alt plus A. Espace. Installer Windows fenêtre. هذه الأشياء فقط سبق أن رأيناها هنا، إنما نذكر بها نمر بها مرة الكرام، ومن أجل أن ننوع أو نأتي بالطريقة الأخرى، طريقة الفرماطة الأخرى، وهي طريقة الفرماطة بواسطة الراوي دون الحاجة إلى أي برنامج آخر، فقط الويندوز حرقه على فلاشة ونستخدمه. Démarrage du programme d'installation. تسمعون ديماراج. إذن انتظروا أن تظهر النافذة بشكل مباشر. يقرأها الراوي. انتظر. Démarrage du programme d'installation. Installation de Windows fenêtre, clé de produit, contrôle d'édition de la clé de produit, product key, modifié. clé de produit. يطلب مني مفتاح المنتج. أتحرك إلى جانب هذا clé de produit. Je n'ai pas de clé de produit, product key, bouton, Alt plus J. أضغط عليها بالأنتر وانتظر. هذا كله فقط نذكر به، سبق أن رأيناه في الدرس الماضي. Sélectionner le système d'exploitation à installer, tableau. هنالك سنختار النسخة من النسخ التي موجودة عندنا، سنختارها بالاسم طبعا. Windows 10 éducation, sélectionne. Windows 10 éducation. Windows 10 professionnel, sélectionné. إذا وقفت، نزلت بالسهم الأسفل حتى Windows 10 professionnel اخترتها. سأتحرك بالتاب.
Sortie de la table, suivant, bouton, Alt plus S. أضغط على suivant. Espace. J'accepte les termes du contrat de licence. هذه j'accepte هذه اتفاقية الترخيص. أضغط عليها أيضا بالإسباس تكون activée. Espace. Activé. أتجاوز بالتاب. Suivant, bouton, Alt plus S. أضغط بالإسباس. Espace. Mise à niveau, installer Windows et mise à niveau. هنا يعطيني نوع التثبيت، هل هو mise à niveau أو personnalisé. سبق أن قلنا أن mise à niveau يعني تثبيت ويندوز على شكل ترقية، وأن mise à niveau هي تثبيت ويندوز نظيف. إذا أنزل إلى personnalisé. Personnalisé, installer uniquement Windows, avance. الإدخال. Contrôle lisse vieille, tableau contrôle lisse vieille, possède 3 lignes, 5 colonnes, lecteur 0 partition 2 taille totale 60 0 go espace libre 43 1 go. تلاحظون أنه يقول لي lecteur partition 0 taille 60 go espace libre 43 كذا. إذا هو هذه هي ديسك سوكالسي التي يثبت عليها النظام، وأعرف أن حجمها 60 جيجا، وأن الآن تلاحظون أن المستخدم منها هو حدود 17 جيجا. إذا لأنه قال لي اسباس ليبر 43 جيجا. إذا المهم أتحرك بالتاب بعد أن وقفت عليها وتأكدت أنها ديسك سي. Sortie de la table, actualiser, bouton, Alt plus U. هذه actualiser لا تهمنا. Supprimer, bouton, Alt لا plus تهمنا R. في الوقت الحالي، تهمنا فقط إذا كنا سنعيد تقسيم الأقراص. Formater, bouton, Alt plus F. التي تهمنا أضغط عليها بالإسباس. Espace. Installation de Windows, boîte de dialogue. OK, bouton. أضغط عليها بالإسباس أيضا. Espace. تحركت بالتاب إلى OK ثم ضغطت عليها بالإسباس. Installation de Windows fenêtre, contrôle lisse vieille, tableau contrôle lisse vieille, possède 3 lignes, 5 colonnes, lecteur 0 partition 2 taille totale 60 0 go espace libre 59 9 go, sélectionné. تلاحظون أن espace libre كانت 3 الآن أصبحت 59 9 go، أي أنها أصبحت شبه خاوية بالكامل. إذا معناه أن فرمطتها قد تمت. أتجاوز بالتاب. Sortie de la table, actualiser, bouton, Alt plus U. أتجاوز. Supprimer, bouton, Alt plus R. أتجاوز. Formater, bouton, Alt plus F. formater لم تعد تهمنا لأننا قضينا بها غرضنا. أتجاوز. Charger un pilote, bouton, Alt plus H. هذه لا تهمنا أيضا. Suivant, bouton, Alt plus S. Suivant أضغط عليها. Espace. Installation de Windows fenêtre. Copie des fichiers de Windows, 0%. إذا تلاحظون أن ملفات التثبيت Préparation des fichiers pour l'installation, 0%. بكل بساطة تلاحظون أن ملفات التثبيت ملفات الويندوز يتم نسخها الآن على القرص الصلب، والويندوز بدأ التثبيت على القرص الصلب. إذا هكذا إخواني رأينا كيفية الفرمطة، وهذه أذكر أن هذه هي الفرمطة العادية التي تنفع في جميع الأحوال، سواء كان الحاسوب Préparation des fichiers pour l'installation 0%. سواء كان الحاسوب متعطلا أو كان مفيرسا أو كانت كذا أو كذا. هذا النوع من الفرمطة هو الذي يصلح لذلك النوع من الحواسيب. أما الفرمطة التي كنا رأينا بذلك البرنامج فهي لا تصلح إلا لحاسوب على الأقل صالح شيئا ما وبه ناطق ويمكن تثبيت برنامج عليه وكذا. إذن الآن سنودعكم على أمل اللقاء بكم في fichiers pour l'installation 2%. تلاحظون أنه يتثبت كان 0% وأصبح 2%. إذن استودعكم الله إخواني متابعي ومشاهدي قناة الأمل المشرق شنقيط، وأرجو أن لا تنسونا من دعائكم، وأن
تسأل الله لنا دعاء، تسأل الله لنا عن ظهر الغيب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.